اللهم حقق لي ما أتمنى، ولا تجعلني وجعا أو عبئا على أحد. اللهم لا تحرمني خيرك بقلة شكري، ولا تخذلني بقلة صبري، ولا تحاسبني بقلة استغفاري. طامعة أنا بكرمك يا الله، فكرمك لا يحصى ولا يعد. اللهم اجعلني طيبة القلب، صبورة على تعب الحياة. اللهم إنك حسبي ووكيلي وقوتي وضعفي. اللهم إنك جابر كسري ومن يطيب جرحي. يا رب لا تجعل حاجتي أو راحتي أو سعادتي بيد أحد. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين.